هو في ديجي داكشي ركبناه. الصوت ولا واحد اخر عاوتاني. والو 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 والو. الود مازال. خوتي تخطينا هاد الفلتر هذا، جيكلور 97 وصفايا ركبوا اليوم تلصق 90. بسم الله. حيد عليا هاد الفلتر هذا. دابا الصيف جا، نحيد هذا حيت كديرو حتى على حسب الماء. دوك الفلترات الا ما كانوش imperméables ودرتيهم وكانت الشتا مشى فيها السلان. دوك الفلترات ديال البونجا مكشوفة باينة، ردوا منهم من البال في الغسيل ولا في الشتا، راه كيشربوا الماء، ملي كتكسيري كيشفط الكربيراتور، كتشفط داك الماء كدوزو للسيلان مشى كلشي. فلتر بارك عليه. هيدا هادي حتى هي اول فلتر اللي شريت، حتى هو كيكون فيه واحد الصويت شكال، نتمنى ما يكونش فيه الضجيج بزاف. هذا اول فلتر اللي شريت. كركب على هذا الشكل هذا، هذا راه كيدخل البرد مزيان. هذا مخنوق شوية. الجيكلور فين هو؟ الجيكلور اللي شريت. واش يبان لكم ولا لا؟ فيه 97. شتو داير كي دايرة. دابا نحلو الاخر، ما غنبدل الجيكلور وغندير فلتر كبير ضروري، غنبدل الصفايه حيت هذيك الاخرى واخا مزيانه، هذه مزيانه عندي، ولكن غنركب هذه. هذه اللي كانت فيه نديرها مزيان. ها هما الاوساخ الشوم، نركب لهذا الشكل هذا فلاو. السهم التحتاني كيجي السهم لتحت، هذا السهم هذا كيجي لتحت باش كيهبط ليسونس. شوف على الله يصدق ليا، يقدر يصدق هاد الجيكلور يقدر ما يصدقش، حيت هاد العرض هذا الا كان طويل، الا كان عريض بزاف غتقيسو ديك هاد البلاستيك هادي غتقيسو ما تخليش يتزير. على الله يخدم ليا وصافي. مقارنة مع الاخر راه زايد عليه شوية، ولكن حنا مازال هذا ماشي دوريجين. واو عرفتي الثقبة ديال هذا صغيرة، ما نظنش واش يخدم اخوتي والله اعلم. زايدة على هادي بشوية، زايدة عليها، زايدة ماشي زايدة عليها. دايرين فيه 90، ولكن راه ماشي 90 حقيقية. بسم الله. طاحت تسدات. واو. دابا اللي خفت منه دابا هو ان هاد ال gicleur هذا فيه هاد الفتحة ديال الطوموبيل، حتى الا جات هادي مسدودة على البلاستيكه يخرج l'essence من الجناب. الاخرى لا، مسدودة، فيها تقبل لتحت، تقدر تخرج l'essence، تقدر ما تخرجوش. هذا هو الاحتمال اللي يقدر يكون. خليكم معايا نسالي هادشي هذا وغنديرو شي test. ها الصويت. هذا منفس مزيان، الله ما يكونش كيقطع ولا شي حاجة. شتي شحال الزبل. هذا زين، هاد اللعبة مزيان. Okay، let's test. سالينا داكشي اللي خصو يدار. Test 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 test. ها هو كي كيجي داكشي ركبناه، راه برا نخرجو نجربو هادشي هذا. هاتو اول حاجة اخوتي غنخليو الموتور طافي، نطلعو l'essence بعدا. شو هاد اللعيبة هادي راه غتبان لكم خاوية، فلتر خاوي، هذا الصفاي ديال l'essence. نطلعو l'essence واحد 5 ضربات، 1 2 3 4 5. نهبطو l'essence. ها هو راه عمر، ها هو بان لكم واحد الدوار الشيئه داز ليها l'essence، خصها تشرب شي شوية حيت هذيك باقي جديدة. غتهبط l'essence، يكون فيه الصوت مجهد، تسمعوا معايا حتى الصوت ديال الفلتر، ما بقاش داك الصوت الاخر. هذا الصوت ولا واحد اخر عاوتاني. هذا الصوت ما كنحملوش فيه الصداع. ويلو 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 ويلو. ما تقولوش لا ما غاديش يفوت 86 هاد المرة. ماشي بزاف، باشا بزاف. شوفوا الدموع، شوف. ما يمكنش هادشي، ما بغيتش عاوتاني، والله ما بغيتش هادشي. راه standard اخوتي، ها باش تعرفوا واحد الحاجة، السيدان راه standard، ماشي كون كان شي ها 70، ها سيلندر ها 70، نقدر نغيز الموطور يولي خلع، والله ما يمكنش بزاف. واو. غدا غادي ان شاء الله غنفيق نعطيو واحد الطوالة نشوفو شحال غادي يلصق، لكن يبدا يخرط ضروري. ها هو الجهد، غير الجهد كاين. ياه.